ازاي نقدر نحط هدف صح، وازاي نقدر نشتغل بخطوات ان احنا نوصل للهدف ده وننجح؟ اول حاجه ابقى عارف انا عايز اصلا اعمل ايه. اه. قبل ما اعرف انا عايز اعمل ايه، انا مين. مم. حضرتك عارفه لما بتيجي تدخلي المول، اي مول، اه. عايزه تروحي بتدوري على محل، اول حاجه بتلاقيها في الخريطه ايه؟ مم. يو ار هير، انت هنا. ايوه. فمهم قوي اعرف انا فين مم. وعايزه اروح فين عشان ما اقعدش الف حوالين نفسي. اه. فاول حاجه محتاجين نعرف الاول انا مين. تاني حاجه انا عايز ايه من الجانب ده. يعني العيله مثلا، عايز ان احنا ما نتخانقش، ده مش اللي انت عايزه، مم. ده اللي انت مش عايزه. اه. فانت عايز ايه من ده؟ مم. فمهم قوي ان انا ابقى عارف انا عايز ايه. ده الرساله الكبيره او دي تمام. النيه الكبيره. فانا مم. عايز يكون بيتي بيت متزن. أوكي. حلو. اه. عشان بيتي بقى يبقى متزن انا محتاجه اعمل ايه؟ مم. يبقى في وقت للولاد، انا والولاد قاعدين مع بعض. تمام. يبقى في وقت لعب، مم. بنلعب مع بعض. مم. يبقى في وقت بنخرج مع بعض. مم. يبقى في وقت النص ساعه قبل النوم بقرا لهم قصص. بيبقى في خطوات مم. توصل ان انا مم. البيت بتاعي يبقى متزن. تمام. طب انا في الشغل عايزه اترقى، اه. ايه اللي انا محتاجه اعمله عشان اترقى؟ مم. اخد كورسات، ابدا اقرا اكتر، ابدا اشتغل باجتهاد اكتر، اخد خبره اكتر. فطب اعمل ايه عشان اوصل للحاجات دي؟ تمام. فهي لازم يبقى في الامبريلا الكبيره اللي أيوة. هي الهدف الكبير. مم. بس عشان اعرف الهدف انا عايز ايه.